ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ النهارده لكم فيديو جديد، وطبعا شفتونا ان احنا بنلعب جراني الفيديو اللي فات، ومعاكم رضوى وخديجه من قناه عبقرينو. فاللي هو النهارده بقى هنتحدى نفسنا عشان نفوز بجد. انت فين يا شيخ؟ اوكي يلا نروح عشان الكنبه. اه يلا. احنا المره اللي فاتت ما قدرناش نفوز لان كان برضه تبقى في نفس الصعوبه على فكره، مش تقوي رضوى كده. اقدر افتح ال اوكي لحمه هي رضوى. اوكي جيبيها بسرعه عشان انا تعالي وريني. موتني الحمار الكلب اللي جاتني. كان طالع كان عايز يتغدى. غدى ده واحد حمار على فكره. انا ذكيه قوي لدرجه ان انا خليتهم يعني اروح فين باللحمه دي بقى؟ شوفوا ده لازم تعالى. ما ينفعش نشد منه ال اوه ده على الو ايه مش ايه مرتين ليه يا شيخ؟ ليه مرتين؟ هي فين؟ فوق؟ انا مت انا مش عارف ندخل في الحمام بتاع البيبي ده. هو انا ليه المكان ده لازم تموتني فيه يا عمي؟ صرخي ليه طيب؟ كم كاوب كاوب ده ولا ياكل ده ولا ياكل. يلا ايه ده؟ ايه اللعبه دي؟ ده على قفاه. خدت اللحمة؟ فين جرون؟ جاي والله جاي جاي والله. ده برضه هنحتاجه بس مش دلوقتي. طب انت واقف لنا ليه؟ اشمعنى احنا يعني؟ هنا وفي مفتاح. هو تحت؟ جراني ماتت صح؟ اه جراني ماتت. انا كنت عارفه يا جماعه بقى. عيب عليك. ودي رضوى. دي رضوى يا جماعه. تصدق اهو هو فين؟ ده طب ازاي ما اقدرش هنا اني الميه ما اقدرش اللحمه يا بنتي. هي انا لسه هفتح البتاع هفتحه هتلاقي دلوقتي تقدر تمشي. بصي اهو تقدر تمشي. اللحمه دي فين بقى؟ حطيتها. حطيتيها؟ اه. خش نعمل ايه بقى؟ فين الجرس؟ مفتاح اهو. ده السيف كي. اه ده السيف كي. انا مش عارفه السيف كي بيحتاجوا في ايه صراحه. جاي كده عملنا مجهود كبير انجاز. اوكي هندخل ده هنا بس ده هنا وده ممكن هنحتاجه. مش ممكن هنحتاجه. ناخد ده. فمفتاح ده بتاع ايه رضا؟ اوكي تنجم تاخد ايه جي ده بتاع ايه يا ابني؟ ابعد في فوق ما فاتش سرا. ده عايز ايه ده؟ ده جامد بقى. ما يمكن تعملوا ايه يا جماعه؟ فين؟ جرانديما الست ست. هقول لها ايه؟ هقول لها يا جزمه ده عايز ال... طب ايه دي يا رضو؟ ايه عم بيه دي بقى؟ سبيشال كي. سبيشال منين ده؟ مش انت جبتي جراني. انت لو قلتلك كده تستفزيها. طب انا ايه بالعصايه اللي معايا دي؟ دي بتفتحيها بيها الحاجه اللي تحت. هو راح ينزل يفتحها. هو جراند ابو جراند بقى تحت. تحت. طب استنوا كده اقدر اموته. اه مات. هو مات خلاص. فين وفين وموته فين؟ فين المفتاح يلا يا ابني؟ ايه رايكم في النغمه بتاعتي يا جماعه يا شيخ انت؟
موت وكده ليه يا شيخ؟ انا هغيرها في المكان ده. هو تحت نايم على ظهره. فين مين موت؟ مين مات؟ انا عندي حاجات كتير قوي في الباك باك بتاعتي يا جماعه. انت اوكي فين ده؟ هنا اوكي. بعدين محتاج ايه؟ انا مش عارفه والله. والله هموت ولا ده عايز ايه؟ ده السبيشال كي صح؟ عايزين السبيشال كي. ده سبيشال كي خدته خلاص. تعالى. وده عايز سيف كي. ده ايه ده؟ اها معايا. انا عايزين صور. هو فين جرامبا؟ جرامبا فين؟ تحت؟ جراني هنا تحت؟ جرامبا بقى مات. لا صور مات تاني. يا حمارة انت زي اللي سلسل. ما مات؟ ناخد منه المسدس بقى؟ يعني انتوا بتموتوا بطريقة غريبة. فتحت البتاع ده؟ طب ده عايز ايه؟ الجرام ده بمات قدامي. انا فتحت ده. طب ازاي؟ طب نعمل ايه عشان عايز ده؟ اها تعالوا الخزنة دي رابط منزل. كيف هتتلسع؟ مين موتني؟ انا تلسوعت. انا تلسوعت. غصب بقى مش حاجة ونقدر نفتح البتاع ده. طب ازاي نفتح؟ الحمد لله انا مش بطل تطلع بيها سكينة مرضية. هو تحت؟ طب ازاي موت الواد ده؟ خلاص. لا ما التاني يا حرام. مفتاح. محطوط المفتاح. الناس هنا مجتهدين برضه. يا ابني انا عايز المفتاح وربنا انا مش طالبه حاجه منك غير المفتاح. ده المفتاح ده يا رب. لا حطيته خلاص. بس هو عايز بقى حاجات كتير قوي قوي. جراني برضه ماتت. ناخد الحاجه المفتاح. طيب حلو ده خلاص. انا مش عايزه ايه؟ عايزه صور. اجيبها. انت فتحت الباب؟ اه فتحناه. في لازم طيب الصورة ده ده بوبن كي. اوكي انا عرفت بوبن كي ده ايه. حط الصورة الاولى. ممكن نهرب دلوقتي؟ ممكن نهرب صح؟ اه ممكن لا. هو جاب الصورة؟ في حاجات نحتاجها عشان هي تحت؟ ما لا مش تاني. لا مضحك اوي. الضوء ده وقت. انت كمان موت. والله انا كنت خايفة بشوية انزل لك تحت. انت شكلك غبي يا غبي. ده مات ده. انا مش عارفة. طيب انت فتحته؟ مش فاهم. يلا بقى ننزل نحط ده. وهنحتاج لزق برضه. بناخد لزق من هنا. معايا لزق. معايا انت ليه؟ مهم اتوقع مهم. معايا انتوا عايزين ايه؟
يعني لازم نعمل ايه؟ مش فاهم برضه. طب ما هحط ده wait سكوتين. مش مفروض ده يتلزق هنا؟ ما هو ده هنا برضه معاكي لزق. في لزق نوع تاني اللي بيكون دورية، ده لونه ابيض اللي بيكون دورية عارفة؟ لونه ابيض معايا. فين؟ اهو معايا، خد فين؟ اهو استنى، تعالي تعالي انتي انزلي تحت اهو ده؟ اهو وريني. اه حطيه هنا كده، حطي انزلي برضه. ده لازم يتلزق هنا، ده اللي انا فاهماه يعني. ده لازم يتلزق يا بنتي، لازم يتلزق. في حاجه هنا لازم تتلزق. مشي احلف ربي. طب انت عايز ايه؟ دور هندل. صدمة كبيرة فعي. طب الدور ده نجيبه فين؟ ويت، ممكن لا، انا مش متأكدة، بس ممكن لا. واحنا لازم هنا برضو لا، مش هنا، ده لازمنا حاجة مش عارفة ايه فين. فين الصورة؟ صورة 2 لقيتها كده. ممكن نهرب. ابص دي كل اللي ممكن جري. في دقيقة واحدة لازم نهرب. لو بصنا خلاص انا ذكية قوي. هي فين؟ فوق. لا في الحتة اللي احنا بنحطها. انا كنت خلاص. صورة 2 في الحمام. ده في الحمام. اه ده في البانيو في الدش، مش عارفة اسمه ايه ده. اوكي اطلعي فوق بقى لو تقدري. شكبول طلعت. ده حطيتي؟ انا سبت يا ابوي. خطيت فتح والله. لا خط في حاجة احنا محتاجينها دلوقتي عشان نقدر نهرب. يا خديجة بسرعة، مش حطيت لنا مساعدة برضو؟ لازم في دور، مش عارفه دي اللي هي فين برضو. هنا اوه، جيب مسدس لازم عشان نعمل بيه البتاع دي. ده الوبن ده في موت الخلب لازم 18. يا ما والله احنا عملنا اللي قدرنا عليه. تروح شوف خطة ساعة تانية. انزلي كده البوت بسرعة. انا تحت اصلا. يلا طب بس معايا يا جماعة، هنلعب بس 4 دقايق ونشوف اذا نقدر نعملها ولا لا. 4 دقايق. يلا بسرعة، احنا شاطرين نقدر نعملها. انا غلطانة اني انا قاعدة بشجع في النادي. 4 دقايق بس. 3 2 3. مش هحتاجه، مش عارفه اللزق ده يعني ايه. وخدت العب ما بينا.
وغيروا الخرائط الموجودين قدام. الرام ده بقى مش عايزين مش عايز اشوف خلقته. ده حاطين كاميرات. ده حاطين كاميرات شكل لك بوم بوم. خدي انت ارشيو يا ابني شكلك زبالة قوي يعني قدام الناس. ده ابتدي رضوى ايه حاجه والله شكلك يعني ريبي خلتني مش قادر. تعرفين انا مفتاح خد. طب خدي يا جبراني كلي بكلك. بس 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 هفتح السبيشال هفتح البتاع ده دلوقتي. اه هفتح اوكي. دي لازق لازق على شكل فوقنا شفاقتي. سوري الحمد لله. طب هو ايه ده؟ هو ايه ده؟ ايه بتاع ده؟ ايه ده؟ يا عم انت اللي فتحته؟ هذا ده مش لازق. ده امال ايه ده؟ ده بتاع الهليكوبتر. So we don't need it. احنا مش عارفين نطلع فوق. انا مش عارفه اطلع فوق عشان الاتنين فوق قاعدين بيطبخوا لنا. وانا صراحة قلت لهم يعني مش لازم الطبيخ دلوقتي. عايزين نتعبكم والله. هم عفاريت ازاي بيتعلموا انجليزي؟ المشكلة ان هو بيكون يعني بيقول اشيو اشيو. خلي ادوسي هنا. لا حبيبتي هكهرب يا جماعة والله العظيم ما طلبنا منكم. عايز مفتوح ده. ده عارف تفتحه ازاي؟ افتح البحر. بتاع البحر بتاع العيال الصغير ده. ما يلا فتحتوه؟ ضعني هنا حاجات ضعت ازاي دي. يلا يا ابني هي سلندرينا اتبرد منك. احنا ممكن ناخد حاجة من هنا. ما ممكن جبتي لحمة؟ هي اللحمة فين؟ في المطبخ برضه؟ اه ملمستوش. كده نكون خلصنا حلقة النهاردة او فيديو النهاردة اللي احنا خسرنا فيه فشل كبير كبير قوي. انا مش عارفه فين خديجه اللي اختفت دي بقت شبح اهو. اوكي اهي. فما تنسوش تحطوا لايك سبسكرايب كومنت وشير وشيرات. باي.